اليوم ان شاء الله باش نعمل لكم عصيدة زقوقو تونسية. خديت حكة برطلة متاع زقوقو وفرغتها بالطريقة هذه في صحفة تكون كبيرة شوية. نزيد ايترا ونص ماء ونحل العجينة متاع الزقوقو بالقدا بالقدا. في صحفة واحدة اخرى نحط 300 جرام فرينة نكونوا غربلناهم قبل، نضيف عليهم نصف ايترا ماء، وهكا نكونوا الكل في الكل استعملنا زوز ايترات ماء. نحل الفرينة مليح وردوا بيكم تخليو فيها الكعابر. هكا الخليط متاع الفرينة نضيفوه على خليط الزقوقو وخلطوا كل شيء من الاول وجديد. نتعداو توا، انا بالرغم خذيت حكة زقوقو مصفية اما مش مشكل، نعاود نصفيها اثبات باهي. وهكا نتعداو توا نطيبوا الزقوقو متاعنا. يدك من الطنجرة ما ترفعهاش، تبقى تحرك بالكدا وين تعقاد تبدا تعصد بالطريقة هذه. هكا وين تبقبق العصيدة نتاعنا تكون حضرت. نحط سكر vanillé ويكون اختياري بالطبيعة، السكر الابيض بالطبيعة كل واحد وذوقه، كل واحد والحلاوة اللي يحب عليها. وهكا العصيدة نتاعنا تكون حضرت، نفرغوها في الصحافي اللي عندنا في الدار. من بعد ما تبرد نطيب الكريمة ونزين بالطريقة اللي نحب عليها. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وهنا عملت لكم test، بسم الله ما شاء الله، العصيدة لا هي عاقدة ولا هي جارية. بسلامة.